تعتبر النسور من أكبر وأضخم الطيور في العالم. هناك العديد من الأنواع مثل النسر الأصلع، النسر الذهبي، ونسر العقبان، كل نوع له ميزاته الخاصة. تتمتع النسور بأحد أقوى البصر في عالم الحيوانات، يمكنها رؤية الفريسة من على ارتفاعات تصل إلى 3 كيلومترات. تبني النسور أعشاشا ضخمة باستخدام الأغصان والأعشاب. بعض الأنواع أصبحت مهددة بالانقراض بسبب التلوث والصيد غير المشروع. يمكن أن تعيش النسور لفترة طويلة تصل إلى 30 عاما أو أكثر في البرية،